السلام عليكم. رجعنا نكملوا لي زيكزارسيس ديال لي فراكسيون باج 28. كنعتذر على هذا التاخير. وصلنا ليكزارسيس 8. التمرين تيقول dans une classe de 30 élèves, 2/3 des élèves font de l'anglais et le reste de la classe fait de l'allemand. Combien d'élèves font de l'anglais? Combien d'élèves font de l'allemand? بالنسبه لهاد المساله يعني بسيطه، قال لك ان قسم فيه 30 تلميذ، ثلثين ديال هاد التلاميذ داروا لونغلي والغاست اللي بقى داروا الالمانيه. شحال ديال التلاميذ اللي داروا لونغلي وشحال ديال التلاميذ اللي داروا الالمانيه؟ يعني تمرين بسيط، يعني غنخدموا بواسطه الكسور. يعني 2/3 يعني 2/3 اللي داروا الالمانيه. اذا بالنسبه نقولوا l'élève qui font de l'anglais، ما عرفتش البان ما كيبانش، sont شحال ديال التلاميذ اللي داروا لنا لونغلي؟ يعني عندنا 2/3 le 2/3 fois 30 égal. هادي اما كنديرو 2 مضروبه في 30 هي 60 وكنقسمو على 3 اللي هي 20، اولا كنختزلو 30 مع 3 كتبقى لينا هنايا 10 كنضربوها في 2 هي 20. يعني 20 élèves qui font l'anglais. بالنسبه l'élève ولا le reste d'élèves qui font de l'allemand، font de l'allemand ouais. 100 يعني شحال بقى لينا ديال التلاميذ؟ اما غنديرو 1/3 لان هنا 2/3 بقى لينا 1/3 فوا 30 ونحسبوها، اولا غنديرو لا صوم ديال التلاميذ هو اللي 30 غنقصو منه 20 اللي درت الانجليزيه غيبقى لينا 10. يعني 20 زيليف هما اللي داروا الالمون و 20 اليف هما اللي داروا لونغلي. هذه عندنا جوج ديال الطرق، اما نحسبو نديرو 1/3 فوا 30 غتعطينا 10، اولا غنديرو 30 ناقص 20 كتساوي لنا 10. يعني هادو هما 20 تلميذ داروا لنا الانجليزيه و10 ديال التلاميذ داروا لنا الالمانيه. يعني ملي غنجمعوا 20 زائد 10 اللي كتعطينا هي 30 تلميذ اللي عندنا في القسم. هذا بالنسبه للإكزارسيس 8. لي زيكزارسيس ساهلين خصكم غير تركزوا فيهم شويه. عندنا ليكزارسيس 9 تيقول cherche sans la calculatrice، يعني حسب بلا ما تستعمل لا كالكولاتريس. يعني les 3/4 de 200 dirhams, les 2/5 de 40 lettres, les 7 fois 8 sur 8 de 560 كيلوغرام. يعني هادو غنخرجوا شحال هو 3/4 ديال 200 درهم، 3/4 ديال 200 درهم، 3/4 de 200 درهم. يعني 20 إذن les 3/4 de 200 درهم يعني كي غنديرو نخرجوها قالك سون كالكولاتريس. يعني دائما نديرو 3/4 فوا 200. بلا كالكولاتريس تحسبها يمكن لك تختزل 4 مع 200 غتبقى لك هنا 50، لان 50 مضروبه في 4 هي 200، و50 ملي غنضربوها في 3 غتعطينا 150. اولا غتضرب 3 في 200 يعني 3 في 2 هي 6، غتزيد لها الاصفر هي 600 غتقسمها على 4 تعطيك 150. طريقه بسيطه تحسبها بلا كالكولاتريس. يعني غنبين لكم نختزلوا هنايا ب4، يعني هنا 200 اللي هي 50 مضروبه في 4، يعني 4 مضروبه في 5 هي 20 كنزيدو الصفر. هاد الربعه غتختزل مع هاد الربعه وغتبقى لينا 3 مضروبه في 50، يعني 3 مضروبه في 5 اللي هي 15 وكنزيدو الصفر. حاولوا تعودوا تحسبوا بلا كالكولاتريس، خصوصا اللي كانت شي حاجه بسيطه بحال هكا الارقام اللي تيكون فيهم الاصفار ساهل تحسبوهم، ما كتكونش شي حاجه صعيبه.
بسطوا الكتابه ديالكم وغادي تعرفوها. اذا لي 3 كارت دو 200 درهم هي 150 درهم. بالنسبه لي 2 5 عندنا 2 sur 5 de 40 litres 40 litres. اذا غنكون عندنا هنا صافيتك غتعطينا 2 fois 5 fois 40 litres هنا. اذا نفس الشيء غنختزلو 5 مع 40، اولا الا ضربتي 2 في 40 يعني 2 في 4 هي 8 تقسمها على 40، اولا غتختزل. الاختزال كيجيني انا اسهل، يعني 2 على 5 40. شنو هي 40؟ هي 8 مضروبه في 5، كتمشي 5 مع 5 تتبقى لينا 2 مضروبه في 8 اللي هي 16. يعني بسيط باش تحسبها. لي 7 sur 8 de 560 كيلوغرام. بون نفس الطريقه دائما كنديروها. 7 على 8 560. دائما 56 و 8 كاين علاقه مع بعضياتهم، يعني هي 7 على 8 مضروبه في 8 مضروبه، عندنا 8 مضروبه في 7 اللي هي 56. غنزيدو لها الصفر باش تعطينا 560 فقط. كنختزلوا 8 مع 8 شنو كتبقى لينا 7 غنضربوها في 7 اللي هي 49 وغنزيدو الصفر هي 490 كيلوغرام. هنا كيلوغرام وهنا اللتر. ليكزارسيس 10 نفس الباج. ليكزارسيس يقول سامبليفيي باغ 4، يعني غنختزلوا هاد الارقام غنبسطوهم ب4. غنختزلوهم ب4. عندنا 8 sur 12 غنختزلوا ب4، يعني غنقسموا هنا على 4 وغنقسموا هنا على 4. كيما فاش ما قسمنا البسط تنقسموا المقام. دائما قضيه الاختزال الرقم اللي قسمتي عليه البسط كتقسم عليه المقام، ما يمكنش تقسم هنا على رقم وهنا على رقم تساوي. هذه خص دابا يبقى عندنا واحد ليكيليبر عندنا هنايا. 8 مقسوم على 4 اللي هي 2 و12 على 4 اللي هي 3. عندنا الرقم الثاني هو 16 على 28. نفس الشيء نسامبليفيو باغ 4. 16 ديفيزي باغ 4 4. 28 ديفيزي باغ 4 هي 7. 24 sur 28 إذن 24 على 4 اللي هي 6 و 28 على 4 اللي هي 7. 4 sur 44. 4 divisé par 4 1. 44 divisé par 4 11. يعني هذا هو الاختزال بسيط، ما فيهش شي حاجه كثيره. كتكونوا خصكم حافظين جدول الضرب فقط بسيط باش تقسموا نفس الرقم اللي كنقسموا عليه البسط كنقسموا عليه المقام. هذا ليكزارسيس 10. ليكزارسيس 11 دائما تنقول لكم تمارين بسيطه خصكم غير تركزوا فيها وما كاينش شي صعوبه في هذا الاول. الرياضيات بسيط، يعني داكشي اللي قريتو في الابتدائي هو اللي مازال كديروا حاليا. كومبليتي لي زيغاليتي، يعني غنكملوا هاد المتساويات اللي عندنا. المتساويه الاولى كتقول لنا 3 على 5 مضروبه في واحد الرقم كتعطينا 18 على 35.